L'âge ديال 6 mois كتبدا الحركية ديال les bébés، يعني كيبغي يجلس، يبغي يتمشى. بالنسبة لهذا l'âge راه عندنا les trotteurs ديال Glober، ديال la marque Glober، هادو كيبداو من 6 mois حتى ل 3 ans. هادو راه موجودين disponibles عندنا في ال magasin ديال بامبينيز. كاين هاد les trotteurs، وكاين عاوتاني l'âge ديال 3 ans les trottinettes، l'âge ديال 3 ans هما كاينين. اما بالنسبة les tricycles اللي كيبداو من 12 mois، راه كاين هادو كيبداو من 12 mois حتى 36 mois. كاين هاد les tricycles اللي كيما قلت لكم، هادو اللي كيبداو من 12 mois حتى 36 mois، وعندنا هادو اللي كيبداو من 10 mois حتى 5 ans، هما راه فيهم les couleurs ديالهم. اما بالنسبة les trottinettes راه هما disponibles عندنا، كاينين موجودين، فيهم بزاف ديال les couleurs ديالهم، وفيهم اللي كيتشدوا باليد، وفيهم اللي trottinettes اللي كيبداو من 3 ans et plus. كاين هادو، وكاين عاوتاني هاد le style هذا تا هو. كما قلت لكم، بالنسبة la marque Glober راه موجودة عندنا في ال magasin بامبينيز في ابو اسحاق الماروني في المعاريف، او يدخل le site web bambinizbébé.ma. Bambini's.